كندوزو للجزء الثاني والاخير في هذا الدرس اللي غادي نشوفوا فيه l'utilisation des conducteurs ohmiques في un diviseur de tension. اذا فاش كنهضر على un diviseur de tension، هو واحد le montage électronique simple اللي كيمكنني انني نلقى واحد la tension اللي كنسميها tension de sortie proportionnelle à une autre tension اللي كنسميها tension d'entrée. اذا باش تفهموا هاد la définition، غادي ناخذوا واحد المثال بسيط. مثلا انا في laboratoire محتاجه واحد ال circuit، محتاجه نخدمها بواحد la tension ديال 6 فولت، وانا لقيت غير واحد le générateur اللي كيعطيني 12 volts. Alors كيفاش غادي نلقى هاد 6 فولت انطلاقا من هاد 12 فولت؟ اذا هاد 12 فولت هي اللي عندي، كنسميها tension d'entrée، وهاد 6 فولت هي اللي باغا انا، اللي كنسميها tension de sortie. اذا باش نلقى هاد la tension هادي اللي كنسميها tension de sortie، كنستعمل هاد diviseur de tension اللي مناش كيتكون من deux résistances R1 et R2. هاد la tension entre les deux résistances هي اللي كيعطيها لي ال générateur. اذا هاد la tension هي UAB اللي هي la tension d'entrée، يعني هي اللي عندي. شنو بغيت انا؟ بغيت واحد la tension اللي غادي نسميها UCB، يعني في هاد le montage هي UCB، هي la tension de sortie. اذا باش نلقى العلاقه اللي كتجمع لي ما بين هاد la tension de sortie et la tension d'entrée، شنو كنستعمل؟ كنستعمل loi d'Ohm. غادي نستعملو في الاول ما بين هاد les deux résistances R1 et R2. اذا هاد les deux résistances، فاش كنقول deux résistances، يعني كنعني بهم راه deux conducteurs ohmiques اللي عندهم la résistance R1 et R2. يعني باش نختصروا، كنبدا نهضروا على deux résistances qui sont montées en série هنايا. اذا في الاول غادي نستعملوا loi d'Ohm entre les deux résistances R1 et R2، وباش نلقى هاد UCB عاوتاني غادي نستعمل loi d'Ohm entre les bornes ديال هاد la résistance R2. قلنا بان هاد les deux résistances sont montées en série، وبالتالي غادي يكون دايز فيهم le même courant électrique. باش نحسب هاد la tension UAB، غادي نستعمل la loi d'Ohm. اذا UAB شنو كتساوي؟ كتساوي هاد la résistance اللي كاينه ما بين هاد les deux bornes A et B fois le courant اللي دايز هنايا. اذا la résistance هي R1 plus R2، ما بين A و B، c'est R1 plus R2 fois le courant électrique اللي دايز في هاد la résistance هادي. الا بغينا نحسبو UCB، شنو كتساوي؟ كتساوي d'après la loi d'Ohm، c'est R2 fois I. اذا هنايا ما بغيناش حنا تبقى لنا هاد I. اذا شنو كتساوي I؟ كتساوي UAB divisé par R1 plus R2. وهنايا I شنو كتساوي؟ كتساوي لنا c'est UCB divisé par R2. وبالتالي من هاد les deux relations 1 et 2، شنو كنلقى؟ كنلقى بان UAB divisé par R1 plus R2 est égal UCB divisé par R2. اذا الا بغينا نلقاو هاد la tension UCB، يعني la tension de sortie en fonction ديال la tension d'entrée، اذا UCB est égal R2 divisé par R1 plus R2 fois UAB. اذا هاد la relation هادي هي اللي كنسميها la relation de diviseur de tension. اذا شنو كتعطينا كمعلومات؟ ان دائما هاد la tension هادي اللي كنلقاوها راها هي واحد الجزء من هاد la tension هادي اللي كتكون عندنا. علاش؟ لان هاد R2 divisé par R1 plus R2 راه ديما كتكون محصوره ما بين 0 و1، يعني هاد UCB ديما غادي يكون واحد الجزء من UAB. Par exemple، انا بغيت نلقى واحد la tension اللي كيساوي UAB sur 2، شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد les deux résistances هادو عندهم même valeur، وبالتالي يعني هاد les deux conducteurs عندهم même résistance، وبالتالي شنو غادي يكون؟ غيكون R2 est égal R1. اذا الا درت هنايا R2 est égal R1، غادي نلقى بان UCB كتساوي UAB sur 2، يعني ديما كنلقى واحد la tension اللي هي صغيره من la tension d'entrée. داكشي علاش سميناه diviseur de tension. اذا نفس الشيء الا بغيت نحسب دابا، الا قلت لكم حسبوا لي UAC بلا ما ندوزو من هاد المراحل كاملين، شنو غادي تساوي UAC في هاد الحاله؟ قلنا UCB كناخذوا هاد la résistance هادي ونقسموها على la somme des résistances. اذا نفس الشيء، UAC شنو كتساوي؟ هاد la résistance هادي هي R1 divisé par la somme ديال la résistance R1 plus R2 fois UAB، يعني بلا ما ندوز من هاد المراحل كاملين. اذا هذه هي الاهمية ديال هاد diviseur de tension، كينفعنا بزاف فاش كتكون عندي واحد ال circuit كبيرة وفيها بزاف د الحساب. يعني une fois نشوف راه عندي هاد المونتاج ديال diviseur de tension، كنلقى نيشان هاد la tension de sortie بلا ما ندوز من هاد المراحل كاملة ديال الحساب. اذا هنايا في هاد le diviseur de tension شنو استعملنا؟ deux résistances. اذا ممكن يكون عندي واحد le montage de diviseur de tension ولكن ما نستعملش des résistances، mais نستعمل un rhéostat. اذا ندوزو نتعرفوا على هاد le rhéostat. بالنسبة لهاد le rhéostat، هي واحد le conducteur ohmique اللي عنده 3 bornes، يعني هو واحد le composant اللي عنده 3 bornes A et B في l'extrémité و C اللي هي مرتبطة مع هاد ال curseur. يعني انا فاش كنبدا نحرك هاد ال curseur de A vers B ولا de B vers A، كتبقى تبدل هاد la valeur ديال la résistance ديال هاد le rhéostat. اذا هنا ما غاديش ندخلوا في التفاصيل علاش كتبدل هاد la résistance، لان راه عندها علاقة مع هاد الطول ديال السلك اللي كاين في هاد le rhéostat. اذا هنا شنو كيهمنا؟ كيهمنا غير في هاد الفقرة غير كيفاش كنستعملوا هاد le rhéostat باش نديروا بها واحد un diviseur de tension. اذا اللي تعقلوا عليه بان le rhéostat هي واحد le conducteur ohmique اللي كنقدروا نتحكموا في la valeur ديال la résistance ديالو. اذا الرمز ديال هاد le rhéostat في un circuit électrique كنرمزوا لها بهذا الرمز هذا، وكنديروا هنايا 3 bornes A B C. اذا دابا غادي نشوفوا كيفاش كنستعملوها comme diviseur de tension. غادي نرجعوا للمونتاج اللي شفنا في الاول فاش استعملنا diviseur de tension، استعملنا فيه des résistances. اذا كانت عندي la résistance R1 و R2 qui sont montées en série، اذا عندي هنايا UAB اللي هو la tension d'entrée وهنايا UCB، ولقيت بان قلنا UCB est égal R2، يعني هاد la résistance اللي كاينه هنايا، divisé par la somme des deux résistances fois UAB. اذا هنايا شنو كندير فاش كنستعمل هاد le rhéostat؟ كناخذ هاد les deux résistances وكنحيدهم وكنعوضهم بهاد le rhéostat. اذا هنايا كنعوض هاد les deux résistances R1 et R2 بال rhéostat ديالنا اللي عندها واحد les deux bornes A et B. اذا هادو هما les deux bornes de rhéostat، وهذا هو la borne داك le curseur، اذا هنايا la borne C. وبالتالي دابا هنايا شنو كيكون عندي؟ هاد la tension هذا هو اللي كنسميه UCB، وهاد la tension هنايا ما بين A و B هو UAB. اذا هاد ال rhéostat كيكون عندها واحد la résistance. اذا الا خدينا من A و B، راه عند هاد ال rhéostat عندها واحد la résistance اللي هي RAB. اذا هنايا هاد ال curseur فاش كنبداو نحركوه هنايا، يعني هاد la résistance اللي كتكون هنايا، يعني راه خدينا هاد ال curseur في هاد الموضع هذا، هنايا كتكون عندي واحد la résistance اللي كنسميها RCB، وهنايا كتكون عندي واحد la résistance اللي هي RAC. يعني بحال اللي عندي هنايا deux résistances RAC و RCB، وبالتالي الا جمعت هاد la résistance RAC و RCB، راه ديما كيعطيوني la résistance totale ديال هاد le rhéostat. اذا كنكتب RAB كتساوي RAC plus RCB. اذا غادي نطبقوا هاد la relation de diviseur de tension في هاد le montage هذا. اذا شنو كيعطيني UCB؟ اذا UCB شنو كيساوي؟ كيساوي R2. R2 حنا في هاد الحالة هي اللي عندنا RCB، اذا c'est RCB divisé par R1 plus R2. R1 plus R2 هي اللي عندنا حنايا RCB plus RAC fois UAB. اذا هاد RCB plus RAC شنو كتساوي؟ كتساوي RAB، يعني la résistance ديال هاد le rhéostat كامل. اذا UCB شنو كتساوي؟ كتساوي لنا RCB divisé par RAB fois UAC، pardon، هنايا UAB، هنايا UAB. اذا انطلاقا من هاد la relation، شنو هو l'avantage ديال هاد le rhéostat؟ يعني هنايا بلاصة ما نبقى نبدل هاد les résistances هادو باش تبدل لي هاد la tension de sortie في ال rhéostat، لا، كنبدا غير نحرك هاد le curseur. يعني الا حركت هاد le curseur شنو كتبدل؟ كتبدل la valeur de RCB، وبالتالي غادي يتبدل هاد la valeur de UCB، يعني la tension de sortie، لان هاد RAB، يعني هاد la résistance ديال le rhéostat، راه كتكون ثابتة هي و UAB اللي يعني la tension d'entrée. اذا هذا هو l'avantage اننا نستعملو هاد le rhéostat بلاصة ما نستعملو les résistances. نتمنى نكون بسطت لكم هاد le diviseur de tension اللي هو واحد le montage مهم بزاف. اذا نتلاقاو في فيديو اخر باش نشوفوا des exercices d'application باش نزيدو نفهمو مزيان هاد la partie.